ربما فيها 6 شهور الخدمة ديال اخنوش، voyage واحد، voyage واحد. Peut-être j'exagère، ياك؟ اي باش نوصل لكم باللي هادو راه ما تندويوش على الاغنياء، كندويو على شي حاجة فوق الاغنياء، شي حاجة منهم اهل الحل والعقد. هادو راه ما كيخلعهم لا، هادو كلشي ديالهم. تنقول لك 200 مليار اللي كتدخل في النهار. الزبدي هذا واجهه ديال الجنرال بناني. الجنرال بناني هو مول الشالوطيات، هو مول les grands pélagiques، وحاطين فيها هذا الزبدي هذا على حسب كلام موسى الهبزه، على حسب كلام موسى الهبزه. موسى الهبزه كيقول باللي هذا الزبدي هذا مجرد واجهه، وباللي هو ماشي هو مول les grands pélagiques. مول les grands pélagiques هو الجنرال بناني. زيد عكاشة جوج، القباج جوج، العلج جوج، الدويري جوج، بالحسن جوج. دابا ندخلوا في المقوده عليهم، المقوده عليهم في الاثرياء. الدرهم وحده، الجماني وحده، وعليت وحده، شركة سميتها سيلفر فود وحده، الخطاط ينجا ديال هذا وحده، شركة سميتها سوجو فيك وحده، وبيشا، بيشا نجم الفرشة وحده، حسين بيشا. باش من حق هادو كيتصرفوا على هاد الخيرات ديال البلاد؟ واش دارت شي مزايده؟ دارت شي لعيبة؟ ثاني حاجه، وديما على حسب الكلام ديال حسين، ديال موسى الهبزه، ديما حسب الكلام ديال موسى الهبزه، كيقول لك باللي هاد الباطوات اللي كيسركلوا في هاد اعالي البحار ديال هاد التريكه هادو، هاد 10 الناس اللي ذكرت، اللي هما سبعة في ستة الباطوات بجوج، يعني اكثر 30 30 30 paquebot، ماشي bateau، هادو راه باكبوات كلهم غير صالحه للابحار في دول العالم كاملة، على الخربه على اختها، وكيقبلوهم في المغرب. المغرب الوحيد، قال لك موريتانيا، موريتانيا ما كتقبلش ان هاد les machines، هاد les باطوات هادو اللي قدام وتحرتكوا، انهم باقي تيسيونيو les mers et les océans marocains. وقال لك في المغرب، غير جيراننا كاملين وفي اوروبا ممنوعين هذوك الباطوات يدوروا، وكيدوروا غير في المغرب ديال هاد العصابة هادي. سمعوا دابا التسجيل اللي دار بيني وبينه على هذا الموضوع هذا ديال اعالي البحار، وشوفوا شكون مسيطر عليه وشوفوا comment ça marche. غير للتذكير، هذا الموضوع هذا انا كنت بديته في الداخلة مع سعيد اللحيه، سعيد محبوب، نسيب التامك، ال chouchou ديال الشريفة قليله الشرف، عديمه الشرف، ماشي قليله الشرف، عديمه الشرف، زكية الدريوش، الوزيرة اللي رقاوها وزيره ديال الصيد البحري وهي اكبر شفاره واكبر مبتزه. سبق عطيتكم الحجاج ديال الوراق ديال البهجة اللي مضروب ب4 سنين حاليا في الداخله. البهجة مضروب ب4 سنين حاليا في الداخلة. هو عندي تسجيلات ديالو وعندي حجج ديالو ونشرتهم معاكم في اكثر من مره. شكون اللي مشى للحبس؟ مشاو الصحفيين ومشاو الناس اللي كيظنوا انهم كانوا كيتواصلوا معايا. وسعيد الحيا راه باقي كيستقبل اخنوش في لوطيل ديال البيضاء بكل فرح وبراسو احمر، بلا حياء، بلا ورع ولا حياء. سمعوا دابا ونرجعوا ان شاء الله للموضوع. سمعوا دابا اش تيقول موسى الهبزه على les grands pélagiques في المغرب. في العالم كامل. هاد الشلوطيات هادو ممنوعين في العالم كامل اللي عندنا حنا. في العالم كامل. هاد الشلوطيات هادو ممنوعين في العالم كامل اللي عندنا. قال لك هاد الشالوطيات ممنوعين في العالم كامل الا عندنا حنا في المغرب، هما اللي باقيين خدامين. عندنا حنا. ممنوعين في العالم كامل. طرفه في موريتانيا. راه بس موريتانيا منعتهم، وليه؟ علاش؟ حيت هما كيشربوا السردين، كيحفروا، كيدوا الولده، كيدوا، غادي نهضر عليك بخاطر كيشدوا البيض، كيشدوا كل شيء، ياك؟ كيخرجوا على الثروة ديال البلاد، ياك؟ وكيجيبوا الحوت، داك الحوت الفري، داك الحوت الفري، ماشي السردين هذا، الباجو، داكشي كامل كيجيبوه وكيدخلوا السيتيرنا وكيخرجوه، وهو راه ممنوع عليهم يجيبوه. تا بيشا عنده، قول لي بيشا ما صحابش هي عنده. كنقول لك كل شيء، راه صيفط لي كل شيء. انا عطيت هذاك الشيء اللي كاين تما هو اللي كاين في الداخله. هذه راه هي اللائحة اللي كيتسناو المغاربة يعرفوها ديال من. هي اللي عطيتها لك انا، لا جبت هذاك عيطت وعطيتها لك. هي اللي عطيتها لك انا، قلت لي راه هاد اللائحة هذه ديال هاد les grands pélagiques راه ما معروفاش، هو اول واحد عطاها لي، اول واحد. قلت لي راه المغاربة كذا هادشي في المليونيه، وقلت لي المغاربة كيتسناو هاد اللائحة على احر من الجمر، قال لي داكشي علاش عطيتها لك. وسيدك شوف صيفط لي السي مجيد هذاك. قال لك هذوك الشرطيات كل وحده فيهم عندها 30 عام ديال العمر، غير la ferraille، ممنوعين يدوروا في العالم كامل الا عندنا حنا، كيصيدوا بهم ويلعن بو شي ثروة سمكيه ويلعن بو شي، اسمع. وشوف، والباركوات السردين ديالنا حنا في العيون الداخلة عندهم 2000 طن. قال لك وحنا الباركوات ديالنا دوك الصغار، دابا تيهضر على الباركوات ديالهم هما الصغار، قال لك عندهم 2000 طن فقط في العام. اسمع اسمع هادو، اسمع. ياك؟ 2000 طن. خدامين من شهر واحد، شحال اش من شهر هذا؟ شهر 9. بصح 75، ياك؟ 75. 75 باركو اللي كاين صغير. صغير 75 باركو. بغيت نقول واحد القضيه. هاد 75 باركو عندهم 2000 طن في العام، ياك؟ اه، فعلا. يلا جابوا 150 طن في هاد 6 شهور، هاد 9 شهور، من شهر واحد. والاخرين كيخبطوا شحال الكوطه ديالهم؟ ما قلتيش ليا قبيلة، قلت لك 850,000، قلتي لي لا. لا، الكوطات ديالهم 850 الف، ولكن راه كيجيبوا راه. هما كيديروا اكثر من داك الشيء، اكثر من داك الشيء. 850 طن اش كيديروا هما؟ باش نقول القضية مشاو حيحنا عليهم، انا باش بغيت نقول لك حيحت عليهم. قال لك هذوك الباركوات ديالنا حنا عندنا 2000 طن، يلا كنصيدوا 150 طن، والاخرين، اسمعوا اسمعوا. اليوم انا في 2018 مشاو طلبوا الميزان، ياك؟ باش نديرو في القادوس، باش نديرو في القادوس. 5 سنين هما بلوكين لينا ذاك الميزان، لان كاين لوبيات في سميتو في وزارة الصيد. كاين شي تقنية؟ لوبيات. سميتها الميزان في القادوس، زعما من direct تعرف شحال. وقفنا وراه اتفقنا عليه وفي 2018، ياك؟ 2000 و 2017. 26، 5 سنين ما علاش بالعاني يضربوا الثروة ويحشرنا كلشي، يدينا كلشي ولا تقع. راه من 2017 والميزان تعطات الضوء الاخضر ديالو. هو قيمة طبق. وما تطبق عليه، ما فيهوش يطبق. قال لك كاين واحد القانون ديال الميزان كيخرج من عندهم واحد، ما فهمتهاش هذه القضية هذه، ولكن راه عارفين البحارة واصحاب الميدان عارفين هذا الشيء، كيسميوه الميزان. الميزان صافي دير من ال bateau من الداخل كيعبر شحال صيدتي. هاد القضية هذه ما قبلوهاش هاد الكنوس هادو، هاد اليهود اللي شاديننا حنايا، هاد العشرة الناس اللي عطيتكم دابا سميتو، واللي اغلبهم خدامين المخمليين الفوقانيين، سواء في القصر سواء في العسكر سواء الله اعلم. المهم العبدي انا متاكد انه خدام الجنرال بناني، واجهه ديال الجنرال بناني، إيه باش ما يبانش الجنرال بناني في الصورة حاطينه هو، حاطين هاد العبدي الزبدي ولا سميتو، عاطينه ستة ديال les grands pélagiques ديال الشالوطيات. قال لك ما بغاوش يديروا هذا الميزان، لان هذا الميزان غادي تولي la transparence، تولي الشفافيه، ولا يعرفوا شحال تصيد. ما بغاوش، بغاو يديروا اللي بغاو، يصيدوا اللي بغاو، ويبيعوا اللي بغاو، ويديكلاريو اللي بغاو، وكل شيء اللي بغاو. هذا سؤال زوين، هذا خصنا نطرحوه، هذا سؤال زوين بعدا. والشالوطي كيجيب عنده في الحقيقة خصو يجيب 200 طن، هو كيجيب 300.